السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم خوتي وخواتاتي في قناة الاخشاب. ان شاء الله نعطيكم واحد الموضوع، لان التغييرات اللي وقعت هي حاليا انا كاين في اسبانيا، كاين في الروخاليس. يعني كنا خدامين في المغرب، ولكن في نفس الوقت يعني باقي عندنا الخدمة تما. درك كاين عندنا تما ديك النجار اللي كيخدم في بركان، وكاين اللي كاين في فاس، وكاين حتى الدري اللي عندي في كازا. اللي هو باش تكونوا عارفين ومتبعين معايا مزيان، اللي متبعين القناه، السيد اللي في كازا هذاك كنعطيلو يتكلف بكلشي. بحال مثلا اللي كاين في فاس واللي معايا في بركان، هادوك يعني كنبقاو مكونيكتين معنا، لان انايا في كازا علاش ما كنتكونيكتاش؟ باش الناس ماشي تقول بلا ان هذاك ما كنتكونيكتاش معاه على حسب الخدمه، لا، هو عنده ال service ديالو بوحدو. يعني كما نقولوا على حسب القياسات والطريقة باش كيخدم، هو كيقنعك بالمسائل اللي عنده، هو كيعطيك les catalogues ديالو، يعطيك les photos ديالو. اما كاينين حنا واللي في فاس، حنا مندمجين في نفس القياسات، في نفس الثمانات، عندنا كل شيء مضبوط. يعني علاش انا كنقول لكم هذا؟ بحال مثلا حاليا يعني التغييرات اللي وقعوا، ان شاء الله غادي نحط لكم النمرة اللي كاينه في اسبانيا. بحال مثلا شي واحد كاين مجيت هذا الروخاليس، اللي كاين مجيت تيريبيخا، يعني شي واحد عنده شي bricole ديال الصباغه ولا شي حاجة، ولا شي bricole في البيبان، ولا عنده شي حاجة بغا يركبها ولا كذا، كنخدموا كلشي. درك انا هنايا اللي غادي نبقى خدام بيدي، واللي عنده شي demande بغا يجيبو من المغرب كنتكلف له في نفس الوقت، وفي نفس الوقت كتكون مزيانه. يعني الا شي واحد وصلاتو السلعة يعني متوشيه ولا شي حاجة بغا يرقحها، يعني كنكون هنايا. يعني هي هاد الايامات يعني مازال ما رانيش مثبت مزيان على حسب ال matériel باش نخدم وكذا. ان شاء الله غادي تيسر الامور، غادي تكون هذاك الشيء مطلوب ان شاء الله. وان شاء الله درك غادي نوريكم واحد الصالون ان شاء الله، هذا انا تكلفت به بركان وسبقته في بركان. يعني غادي نوريكم كي جا هنايا. درك راه مفرش في الروخاليس، راني عند واحد الصديق ديالي هو اللي كاين هنايا. ان شاء الله بالله ما نريقلوا المسائل كاملة. ومرحبا بكم يا اخوان، يعني علمتكم باش الناس تكون عارفه وشنو كاين وصافي. ها انتم الاخوان كي جا، والحمد لله. شوف كامل الناس اللي كنقول لهم ماشي عليا انا، اي واحد كنقول له تهلا في اللي بالي لك الصالون غادي يوصل لك الصالون. ها هو السيد، ها هو راه خلص l'emballage ديالو، هو كلشي مزيان. ها انتم ال cendrier راه الغولد ديالها، هذه اللي قلت لكم تخدمت ب 1800 درهم، يعني بالزجاجه ديالها بكلشي. التكايه راني قلت لكم 1200 درهم بها بالوجه. هذا تخدم في المغرب، مانيش نقول لكم في اسبانيا. اما هنا في اسبانيا راكم عارفين انا مازال ما يعني راني باقي عاد كنهز المعلومات كيفاش اللي غادي نبقاو نقبضوا عليه ويوصلوا حتى الحوايج حتى لهنا. المهم هادو تخدموا ب 700 درهم، واللي كيبغي يزيد في ال vernis وكذا راه كيزيد ديك البركة ديالو. ها انتم درك راه fini راكب. وشوف، ومن ناحية ديال بنادم يقول لك راه ضروري خصك العبار، ها هو راه السيدي ب appel vidéo هز لي العبار، ها هو جا exact، يعني ما كان حتى شي مشكل. ها انتم، وحتى من الناحية ديال l'éponge ولا الكتان عندنا كل شيء، يعني كل شيء تقدر تلقاه، ما حاجة ما تفكر فيها. ها انتم كما كتشوف، والطبله ها هي. ومن الناحية اللي تجيه الطابله بحال ما تبقى تقرقب لك كدا، بدي تدورها ولا دير لها شي بونجا من التحت تقبض، لان normalement هادو خصهم يتحطوا على ال tapis. ها انتم. ومن الناحية ديال هاد les accessoires كما قلت لكم راه كاينين عند الياس، راه كاين في الطلعة نتاع السينما ملويه هادو، وكتجيبهم بالثمن ديال الجملة. هادو اللي كتشوفوهم هاد العلاقات هادو كاين الزواق بزاف، يعني تجيب اللي بغيت وكتدي ثمن الجملة، وحتى الثوب راه عندهم تماني. وهاد الكتان خدمناه عند عزيز، راه كاينين جيت هذيك السوق مرزوق. المهم راه كاينين تمانيك، هو اللي تكلف لنا بالكتان. وال éponge، l'éponge غادي ندير لكم واحد الفيديو راه عندي فيه الاثمنه. هذا راه احسن éponge هو هذا، يعني ال qualité مزيانه كاع راه كاينه هنا. وبنفس الوقت باش تكونوا عارفين راه كاين الناس اللي ما كتعرفهاش. شفتوا هاد الفرماجه هادي راها complet كتخدم في الشركة، يعني ماشي بحال هذيك اللي كتبقى تقص مورسويات وتلصقها بالسيليسيون وكذا، لا هادي تخدمت في الشركة، يعني جات بالشركة. يعني بحال مثلا هذيك الغلاف كنحلوه هادي تلقاها complet، يعني هذه هي الخدمة اللي ولات تالي. لان بعض الناس كتخدم له l'éponge وبي كيحلو كيتلاقى تما داك الخلف وكيبقى ما كيبقى خاطر، كيقول لك علاش خلفت لي علاش كذا. وحيدنا هذا المشكل ولينا كنجيبوها من الشركة directe. انا خدمته عند المامون، والمامون هو اللي كنتعامل معاه، والصراحة ما نكذبش عليكم هو اللي كنثيق فيه، يعني عنده ثمن مزيان. و l'éponge هذا راه 5 ديال البصمات، 5 ديال البصمات هذا خص ريش بوند وياك ولا واه. هذا المركز الزينة كاع اللي دايرة راه هو هذا، هي باش تكون على بال. ومن زيدكم، وماشي هذاك اللي كتكون فيه ديك الزروقيه الطبقات، هذا راه فيه هذاك ال beurre ديالو، يعني كما نقولوا الروح ديال l'éponge اللي راه مكلف. وكتزيد له واحد البونجا وكنزيد له داك الكتان وكتزيد التفريشه ديالك. يلا الاخوان ما نطولش عليكم، يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وهذا راه ذهبي ملكي الاخوان.